بسم الله الرحمن الرحيم. دعائے حل المشکلات۔ سجدے میں سر رکھ کر اول آخر درود شریف پڑھ کر اس دعا کو پڑھیں اور آخر میں سر اٹھا کر دعا کریں، ہر قسم کی مراد پوری ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمعاقد عزك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلمات التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد۔ یہ دعا ہر خاص و عام کو پڑھنے کی اجازت ہے۔